عبد الله حاكما ومحكوما، عبد الله كبيرا وصغيرا، عبد الله رجلا وامرأة. الإسلام هو الذي جاء به محمد، غيره باطل، غيره سيسقط وقد سقط، وقد بان للناس أنه لا سعادة لهم ولا طمأنينة لهم إلا بالمنهج السلفي الحق. لا دعاة السلفية يحتضن الحزبيين ويعانقهم، يجالسهم ويماشيهم ويؤكلهم وينتصر معهم وينتصرون إليه، سيما إذا جاءت المعارك السياسية كلهم يحتضن بعضهم بعضا. فلا ولا براء، ما بقي إلا الطمع في كرسي أو سدة الحكم. معاشر المسلمين، الولاء والبراء قوام هذه الدعوة الطيبة. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. دعوة تفارق الباطل. محمد فرق بين الناس أو فرق بين الناس. أما نتعاون فيما اتفقنا فيه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، فلقد بان عوار هذه القاعدة الأثيمة. كم قد جلبت من الشرور على بلاد الإسلام، وكم قد أفسدت من معالم الإسلام توحيدا وسنة. فماذا بعد الحق إلا الضلال؟